بقى نعملها وهتبقى اشهر من عمر كمان. الفلوس هتجري وتلعب كده. انا ولا عزبون ولا عزب، ولا عزبون ولا عزب اي حاجه، انا عايز الشرف. عايز عايز الشرف بس مش اكتر. تمام. يا ابني هو لما ده احلى شغل ده، انت هيبقى عرض ولا راجل؟ تمام، ماشي. نفسي تعبان ولا ايه؟ هو انت ناسي ان انت بقيت ترند كبير ومشهور دلوقتي ولا ايه؟ لا ما تعملش كده. انت بقيت اشهر مننا دلوقتي، ما شاء الله عليك. شيل ايدك بقى، ما تعملش كده. بس يا الله.